السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اخوان، مالي الوقت من قلب العاصمة يريفان. اول حاجه غادي نبداو بها نعطيكم معلومات على الخدمه، من بعد نعطيكم معلومات على اللي بغى يجي يطلب اللجوء مثلا. اوكي، بالنسبه للخدمه كما قلت لكم، الا قلبتي على خدمه غادي تلقاها، ولكن اسهل حاجه باش تلقى خدمه تكون عندك لغه يا الروسيه يا الارمينيه. هادو جوج لغات. الا ما عندكش ضروري تكون عندك شويه ديال لونجلي، وكل ما عندك اللغه كل ما كتخدم صالير مزيان. يعني الا قلبتي راه غادي تلقاها. واحد القضيه لاحظتها هنايا، الا بغيتي تقطع تيكون الشارع خاوي وما كيقطعوش، خاص يشعل الضوء بحال هكا عاد يقطعوا. كما قلت هنايا السونتر معمار زوين، كاين ما يتشاف كاين ما يتبلوكا، لا منظر خيالي. دابا راه قربت المغرب تأذن، كما كتشوفوا الضوء باقي غيشعلوا الضوء، كيولي واحد المنظر واعر. بالنسبه لواحد القضيه اكتشفت هنايا، بالنسبه للناس اللي كيبغيو يطلبوا اللجوء، نتوما عارفين هنايا راه الفيزا كترفض بزاف. الفيزا راه ماشي اي واحد كياخذها، خصوصا العرب والجزائريين. الثمن ديالها واحد 100 اورو، ولكن راه الاغلبيه مؤخرا دابا راه شهر مورا شهر كيزيدوا يزيروا، ولات كترفض فيزا لواحد الدرجه ما تتخيلش. علاش؟ بسبب المشاكل. وانتم عارفين العرب هنايا كاينين العرب اللي خدامين بعقلهم، الله يسهل عليهم، سواء مغاربه جزائر ولا مصر ولا زيد وزيد، وكاينين بعض شي وحدين اللي كيوسطوا. يعني اي بلاد فيها وفيها، ما كنعممش. المهم هنا بدات كترفض الفيزا. يعني انا راه قلت لكم خديتها في الوقيته ديال يلاه السيستم ديال 2024 غادي غيدخل، يعني مع راس العام قد وفلتنا منها صراحه. اما دابا راه ما كاين غير الرفض. ولا جيتوا لارمينيا خطيكم من اللحم ديال الحلوف راه كيدور هنايا، ردوا البال بالنسبه للماكله. بالنسبه للجوامع ما كاينينش من غير الجامع الازرق، يعني ماشي بحال خالتي. وكاين الشراب هنا بالعلالي، اي بلاصه دخلتي ليها ريستو شي حاجه كتلقى الشراب. هادو هما جوج حوايج اللي اما لهنا الدنيا الكالم، الاحترام، الاداب. المسيحيه راه بحال راك في الاوروب، يعني الكونفيونس، الثقه. يعني مقارنه مع البلاد ديال خالتي راه ما كايناش العنصريه هنايا، وكتحس براسك مرتاح، وماشي ديك الدوله اللي فيها الضغوطات وفيها ستريس بزاف بحال باري خالتي، فهمتي. انايا الكالم والبنادم عايش الحياه، خذ راحتك. نيبالا يعني الامان. وهاد القضيه ديال البوليس الاخوان، الا كنتي مثلا حارق مخالف ما كاينش اللي يهضر معاك، يعني البوليس ما كيهضروش معاك. تخيل معايا تمشي لعند البوليس تقول له هالعار رجعني ديبور، يقول لك هالعار ما سير بعد مني، فهمتيني. تكون مخالف هنا ما كاينش مشكل. الا دخلتي وبغيتي تبقى وعجباتك ولقيتي خدمه ما كاينش مشكل، بقى الله يسهل عليك. منظر خيالي، فهمتي. بقى هنايا خدم، ولكن ملي كتكون خارج كيتحاسبوا معاك. الا كنتي مخالف عندك جوج اختيارات، يا اما يعطيوك منع عام ما توليش تدخل هنايا، او لا تخلص 150 اورو، اختار وحده. دابا مؤخرا وليتي كتخلص ويعطيوك عام، يعني بجوجهم. العام فيك هادشي الا خالفتي. دونك هادو هما القواعد اللي كاينين دابا حاليا. امور غدا وكتزير. بقات لنا القضيه ديال اللجوء. شحال من واحد كيجي تيقول لك نطلب اللجوء. هي اللجوء اخويا ممكن تطلب اللجوء الا هو تقبل لك. شنو هما السلبيات والايجابيات في اللجوء هنايا في ارمينيا؟ ممكن يطلب اللجوء عادي، حيت اللجوء ماشي ديال ارمينيا ولا ديال امريكا، ديال يعني جميع حقوق الانسان والترويق هذه، فكدير المقابله ديالك وكل شيء. الا كان الدوسي ديالك كتعاود لهم ليستوار ديالك، تعاود لهم ليستوار حسب اللي خلاوك انك تطلب اللجوء وكذا. صافي الظرف هي اللي كيتم المراجعه ديال الدوسي ديالك، لان كياخذ وقت كثير باش يجاوبوك. شحال ديال الوقت باش يقدروا يجاوبوك؟ ولكن قبل ما يجاوبوك راه كيعطيوك فين تسكن، كيسولوك واش عندك فين تسكن. في هذه اللحظه كتقول لهم راه ما عندي لا فين نسكن لا والو. فوالا صافي كيعطيوك فين تسكن، كيعطيوك واحد كيتسكن مع الداخليه. الا كان ما عندك لا ولاد لا والو، ما متزوج ما حتى حاجه، كيعطيك واحد البلاصه تسكن فيها مع بنادم مزيانه. صافي فابور. ولا تقبل اللجوء كيعطيو شي فلوس وسكن ولا لا؟ قبل اللجوء ديك الساعه كيعطيوك واحد الورقه، واحد البطاقه بحال الاقامه اللجوء ديال الحمايه، تدور بها في المدينه كلها، يعني في شكلها ما كاينش مشكل كلها في اي بلاصه تمشي لها. يعني ما تصلحش تخرج بها البلاد ولا تسافر بها ولا. يعني لا تقبل لك اللجوء كيعطيوك بطاقه كتبقى تسيركيلي بها وما تخرجش من ارمينيا. وبالنسبه للخدمه تقدر تخدم، طالب اللجوء تقدر تخدم. ممكن تخدم وخا طالب اللجوء عادي ما كاينش. وكيعطيوك فلوس شي حاجه اللي قليله بزاف، واحد 30 دولار ولا ماشي شي حاجه كبيره. 30 دولار بالنسبه لواحد ما عنده حتى اعاقه، ما عنده حتى حاجه، كيعطيوها شي حاجه قليله. ما كافياش 30 دولار، خصها واحد 500 دولار. الا بغيتي تخدم ممكن تخدم مع البلديه، هما يخدموك زعما مع البلديه تشطب الزبال وكذا. يعطيك واحد 300 دولار في الشهر. انا سمعت كانوا كيعطيو واحد 600 اورو في الشهر، ولكن كل 3 شهور كيعاودوا يجدوا معاك البحث وممكن يقطعوا لك داك الصالير. ممكن على حسب كيختلفوا، مثلا كمغربي ولا واحد من الجزائر ولا واحد فهمتك. كيختلف لان ما عندنا الدوله كتختلف من دوله لدوله. ما عندنا لا حرب، ما عندنا حتى حاجه اللي تخليك باغي تولي مسيحي هي اللي غتقبل لك بالزايد وصافي. طلب اللجوء باغي تولي مسيحي. يعني اللجوء هنا كيتقبل بزاف، باين لك قلتي لهم باغي نولي مسيحي. بالنسبه يعني لا زعما الاسباب اللي كيخليوك تطلب اللجوء هنا هادو كيعاونوك انك تاخذ يقبل لك اللجوء، تغير الدين ولا
شي حاجه فهمت. تهديد من شي حاجه ولا هارب السيناريو خص يكون عندك ناضي. ملي جيت نشوف لقيت ان اللجوء ما خدامش. ما خدامش علاش؟ حيت اين فوا كطلب اللجوء ما عندكش حق تطلع لبلادك، ما عندكش حق تدفع فيزا، ما عندكش حق الا مشيتي حتى خرجتي من هنا وانت طالب اللجوء صعيب باش تدخل، ما يوليوش يقبلوك اصلا، ما كيعطيوكش فلوس. اذا شنو هو لافونتاج اللي في اللجوء؟ ما كاينش، اللهم خليك حر ديال راسك، ما كاينش البوليس، ما كاينش ديبور، بقى خدام سونزاري، نهار اللي تعيا خلص 150 اورو وعطيوك منع ما تدخلش، كتبان لي احسن من اللجوء. مثلا غادي تطلب اللجوء وغيعطيوك اقامه وغتزيد بها شي قنت، فوالا غتكون غيكون واحد لافونتاج. مادام كطلب اللجوء وما غاديش يخليوك تخرج من هنايا وما كيعطيوكش اصلا حتى شي صالير ولا شي سكنه مقاده ولا شي صالير مقاد، اللهم خدم حر ديال راسك، ما كاينش البوليس، ما كاينش ديبور، ما كاينش كونترول، خدم حتى تعيا، دمر مع راساتك، وفوقاش ما قال لك راسك خرج وانت خارج ممكن يعطيوك عام ديال المنع، وديك الساعه تعاود تدفع من جديد وشوف واش يقبلوا لك فيزا وتدخل عادي نورمال. هذه هي اسهل طريقه. هنا راه الحياه زوينه بحال راك في الاوروب، يعني ما كاينش فرق، وهي راه تقدر تدخل الاتحاد الاوروبي مثلا، ممكن لان فيها الريحه ديال اوروبا هنايا. ممكن من هنا دابا الا حبسوا ولا ما عندهم لا حرب لا والو وكذا، حيت هما مقاربين بزاف لاوروبا، وهي راه عضو في هي قريبه، عضو في الاتحاد الاوروبي، دوله ارمينيا، في اي لحظه تقدر تدخل. وعندنا كاع يعني المسائل اللي يساعدوا انها تدخل الاتحاد الاوروبي عندها، يعني عندها بزاف ديال لافونتاج. يساعدوها، وحتى بنادم ديالهم كيندمج وكيتاقلم بزاف مقارنه مع خالتي. لا خالتي عندها العنصريه، اما هنايا ما كاين عنصريه لا والو. السبب الرئيسي اللي خلى تركيا مثلا ما تدخلش الاتحاد الاوروبي، هما ديجا في الاتحاد الاوروبي داروا واحد التجربه للناس ديال تركيا وخلوهم يستقروا في المانيا. 5 مليون انسان كاينه في المانيا، عطاك بزاف سنين واعوام ما كيهضروا حتى باللغه الالمانيه وهما عايشين وسط، يعني لقاو بلي انه عنصريه باش يندمج. حاجه اخرى عرفتي حتى في اوروبا راه كيعايروك ملي كتكون واحد بنادم اللي مكلخ، كيقولوا حنا مكلخ، تيقول انت مالك صاحبي تركي، مالك تيعايروك فرنسيين، تيعايروك بها لان ما كتندمجش، ما كتاقلمش مع الناس الاخرين ومع ثقافه الناس الجداد عليك، ما كيتاقلموا والو. ديال خالتي كيبقاو حدوديين وزيد عليهم حاجهم، هادو عكس ديالهم، حتى هما كيتعلموا بالزربه، كيدويو باللغات كذا، يعني مزيانه بزاف على اشياء جديده. مثلا واحد الا جا تقبلات ليه فيزا مثلا ودخل هنايا، واش عنده حق يطلع الاقامه سهله ولا صعيبه؟ اقامه سياحيه الا كان يدخل بالزربه يصايب السوشيال كارد ديالو، يدير واحد الناس كريابسيون، يكري الشركه ديالو، يفتح تجاري وكذا، يعني يبين لهم بلي راه بصح بغا يخدم، يكون عنده شويه الفلوس، يعني ما يجيش ب 3000 درهم ويقول لك باغي ندير الشركه. مثلا انا جيت مثلا جاي هنا عشوائي، دخلت باغي نطلع اقامه كما عند خالتي، ما يمكنش؟ واش كرفضوها ولا كترفض من طبيعه الحال؟ كترفض الاقامه السياحيه؟ ما كايناش اقامه سياحيه، كاينه شنو كاينه؟ اقامه ديال التجاريه، يعني كتفتح واحد سوسيتي ديال اقامه تجاريه، كتفتح ديال واحد الشركه ديال داك ديال لانسبورطاسيون، كتجيب سلعه وكدي سلعه، فهمتي؟ سهله بزاف، هي اللي رخيصه، هي اسهل طريقه، هي اسهل طريقه وكتاخذ. دابا حنا كندويو على الدراري اللي كيجيو عشوائيا، ما بيجيبوا حتى 1000 يورو، كيبغي يدبر على خدمه واقامه باش يبقى قانوني، يعني صعيبه بزاف. الخدمه الشركه كتبغيك تاخذ محل وتكري على شهرين، ويعني تبين لهم اللي راك باغي تخدم، ديك الساعه كيعطيوك يعني استثمار. كتاخذ واحد الوقت كثير، يعني واحد 5 شهور 6 شهور هذا كتاخذ. صراحه غدا وكتصعب، راه كانت سهله في الاول في خبارك. حنايا ملي كنا عند خالتي، الا كنتي مقيم وعندك اقامه، مثلا انا دابا عندي اقامه ديال الهي، ممكن ندخل غير بالاقامه بلا فيزا. شحال هذه 2019 دابا لا ولا صعيب، هي وجورجيا غادي كيبدلوا لان صعبت بزاف ديال الهنود حارقين هنا، العراقيين حارقين الهنود بزاف. عرفتي هذوك اللي كيهزوا ساكادو، خدمه زوينه ديال اللي كيهزوا ساكادو بحال الهنود هنا كيبقى ليفرور زوينه، كيخدموا ديال ليفري مزيانه. شحال يقدر يصور في النهار؟ اسهل خدمه هي هذيك، 200 درهم اسهل الخدمه، وفي خصها تكون عندك لونجلي لانك كتواصل مع الكليان، كتوصل حتى الدار كتعيط ليه ما لقيتيش كذا. مزيانه هاد اللعيبه ديال ليفرور، تهزاك عندك بيكال ولا موطور ولا على رجليك، وتبدا تفرق الناس اللي كتقدى السلعه من الانترنت. 200 درهم ديال البارح، الناس كتقدى السلعه من الانترنت وهو كيوصلها. هذاك الشيء بابليكاسيون، قهوه اي حاجه اونلاين ياك. شحال هادو كاينين بزاف. المهم الاخوان، تهلاو ليا في ريوسكم، كنتمنى تكونوا كتستافدوا شويه، ما غاديش نطول عليكم. هنا الحياه زوينه بحال الاوروب، اقامه كما شفتوا ما كتعطاش، اللجوء ما مسلكش، يعني ممكن الا دخلتي ممكن تخدم على دراعك، لان ما غتستافد من اللجوء والو، غتولي محصور وما عندكش حق انك تمشي لبلادك. كيفاش انت طلبتي اللجوء وفي الاخر غادي لبلادك. نتلاقاو ان شاء الله شي فلوق يكون احسن من هذا، وكل نهار فيديو جديد. كان معكم خضري الانستغرام ديالي، وهذا اي معلومه احتاجيتوها ولا شي سؤال كتبوا لي تعاليق، عطيوني السؤالات ديالكم وانا معكم. Tell you all my secrets, no secrets, no